المقاتل ايان غاري ولا محط سخرية في مواقع التواصل الاجتماعي بسبب مراته، وتم الوصف ديالو باكبر مغفل في ال UFC. قبل ما نبداو، خاصكم تعرفوا ان ال UFC رياضة ماشي بحال باقي الرياضات، ماشي حيت عنيفة او كتحتاج جهد، انما المقاتلين ما عندهمش مانع يقولوا اللي بغاو. تما المقاتل كيشوف راسو كعلامة تجارية مستقله، يقول اللي بغا حيت ما كينتمي حتى شركه. المقاتل اللي داير ال buzz هاد الايام هو الايرلندي ايان غاري. هاد المقاتل ملي كانت عنده 10 سنين وهو كيتريني، حيت كان مهووس بماغريغور، حتى فاز في 2023 بالوزن المتوسط على جيسي ارنت، ولا كيتلقب من طرف الجماهير ب The Future. في اوائل 2021 تلاقى غاري مع عارضة الازياء والصحفية والكاتبة البرازيلية لايلا انالي، وقل من عام من المواعدة اعلنوا الخطوبة ديالهم، وداروا من بعد حفل زواج في لاس فيغاس. من بعد الزواج، الصحافة قلبوا على الماضي ديال لايلا ولقاو انها لايحه كتاب في 2012 بعنوان How to Be a WAD، الكتاب اللي كيوري النساء كيفاش تطيحوا الرياضيين ويتزوجوا بهم، يعني كتاب ديال كيفاش تدبر على هوت، يعني خدمات عليه التكتيك. ماشي غير هادشي، خلاته يزيد الكنية ديال ماشادو، اللي هي الكنية ديال صاحبها الاولاني، حيت ولدات معاه ولد. رغم ان ايان خرج وقال ان القرار شخصي وانه فرحان مع لايلا. Some bullshit things that people have been saying, that my ex-husband lives with us. No, he doesn't. And no, he never has. You're just making that up, inventing it completely. وانتم اش كنتو غديروا لو كنتو بلاصة ايان؟